السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الشيوه خفيفة. عندي هنا صدر الدجاج مقطع، الفلفله خضراء، حمراء وخضراء، وعندي هذه مطيشه cerise، وعندي بصله محكوكه، بصله وحده محكوكه صغيرة، و نص كاس ديال الماء باش غنمرق. هنا عندي التبزيره، عندي سكينجبير، وعندي القزبر اليابس والبزار، التحميره، شوية الملحة، الخرقوم البلدي والكمون. وغادي ندير شوية زيت البلدية، زيت العود، زيت الزيتون. غادي نبداو التحضير. بسم الله على بركة الله. غادي نبداو بالتحضير. درت واحد شوية ديال زيت الزيتون، غادي نضيف الدجاج تاع ديالي وندخلها، كتجي رائعة وزوينه خفيفة للعشاء وسهلة في التحضير، غير توجديها للعشاء. غادي نديرو الصدر ديالنا كيتقلى مزيان على هذا الشكل هذا. غادي ندير البصله محكوكه، نحركو البصله ديالنا، ونضيف الفلفله حمراء وخضراء على هذا الشكل هذا. ها هي نضيف واحد، غادي نزيد واحد زيت الزيتون. هذا كتجي رائعة مع الفلفله الحمراء وخضراء، كتجي جربوها. غنضيف مطيشه cerise، كتجي حتى هي زوينة، المذاق ديالها زوينة حلوة، كتجي زوينة فلفله بهذا الشكل. نقدروا نديروها حتى بصويره تاع الكفتة، كتجي رائعة بصدر الكفتة ولا صدر الدجاج اللي موجود عندك تقريبا. تقدري ديري واحد شوية الرز، تقدري ترافقيه مع هاد العشاء، كيجي رائع مع الرز. هذا كل مقاديرنا ديالنا كيتقلاو مزيان، نقلاو شوية عاد نضيفو التبزيره. وكنشكر الاخ اتوميكس والمجموعة والمشرفات، كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. واللي بغى يشارك معنا في هذه المجموعة مرحبا به. دابا غادي نضيف الربيع، زيت الربيع. مجموعة صدق التعاون مرحبا بكم، اللي بغى يدخل معنا يخلي لنا شي تعليق غادي نوصلوا بالمشرفات ولا بالاخ اتوميكس. مجموعة رائعة ديال كلشي كيتعاون، كلشي كيدعم شي، ومرحبا بكم. والدعم فابور الفرنسا، مرحبا بكم. اللي بغى يشارك معنا في المجموعة مرحبا بكم، يخلي لي شي تعليق وغادي ان شاء الله نواصلوا مع المشرفات ولا الاخ اتوميكس. دابا غادي ندير التبزيره ديالي. راه عندي الكمون، البزار، سكينجبير، الخرقوم، القزبر اليابس، شوية الملحة. غنضيف المقادير كاملين، غادي نحركوهم. نحركو المقادير باش ينسجمو لينا مع التبزيره ديالنا. غادي نضيف واحد نص كاس ديال الماء باش ما تحرقش ليا التبزيره اللي درت. نحركو المقيله ديالنا، كتجي مقيله رائعة، جربوها. وغادي نزيد واحد شوية ديال الربيع، في الاخر كنزيد واحد شوية ديال الربيع باش يبين هذاك النسمه ديالو، ونحركوه مزيان. غادي نبدا نحركو مزيان المقيله ديالنا. غادي نبداو نورقو على ديك المطيشه شوية باش تطلق لينا المذاق ديالها على هذا الشكل هذا. ندوزو على مطيشه كلها، نورقو عليها بحال هذا الشكل باش تطلق المذاق. نبقاو نحركو في المقيله ديالنا باش ما تحرقش، باش حتى تشرب لينا، تشرب المريقه، تكون تولي ناشفه، عاد ديك الساعة توجد معنا المقله. المقيله ديالنا هي بدات تشرب شوية. اي ما بانت لنا على هذا الشكل نورقو عليها باش تطلق المذاق. المقيله ديالنا بدات تشرب. وقيلا كثرت عليكم في هاد حركو وخليطو وجليطو، حرك حرك حرك، كثرت عليكم فيها وقيلا. ايوا المقيله ديالنا باش تجينا المقيله ديالنا زوينة، ضروري خصنا نبقاو نحركو ونحركو باش تجينا المقيله زوينة. ايوا ها هي المقيله ديالنا بدات تشرب لنا المريقه، خصنا نبقاو نحركوها ونغطيوها واحد شوية حتى تشرب ديك المريقه ديالها. ومن بعد ها هي المقيله ديالنا كتكون واجدة على هذا الشكل هذا. كنقدمها لكم بالصحة والراحة، والسلام عليكم. كنشكركم بزاف، كنشكر الاخ الكوميكس والمجموعة والمشرفات، وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم. ما تنساوناش في تعليقكم زوين، والسلام عليكم.